حضروا الحفل، الله يشرف مقدارهم على الحضور الطيب، ونشكرهم على تشريفهم لحفلنا. الله يطول لي أعمارهم ويسعدهم، وتشريفهم لنا يشرفنا القدر الكبير في حضورهم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصحبه أجمعين. أيها الحضور الكريم، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باسم الشيخ محمد بن ناصر القصيص وإخوانه، بمناسبة زواج ابنهم خالد، نرحب بهذه الوجوه التي تسر النظر وتزيد الافراح. حياكم الله، اهلا وسهلا تكرارا الجميع. هذا اولا، وثانيا يسعدنا ويشرفنا في هذا المقام بأن زميلي الإعلامي القدير، الإعلامي الذي يعرفه الجميع، الذي قدم ويقدم للقبيلة، نرحب بالإعلامي القدير عضو اتحاد الإعلاميين العرب، ابن العم الفاضل الإعلامي سلطان بن عبيد الشاطري. تحية لهذا الإعلامي القدير. نستأذنكم بأن يكمل معكم برامج هذا الحفل. للزميل الإعلامي سلطان الشاطري، والذي عودنا دائما على الإبداع في كل المحافل. لك الحمد يا ربي حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، جلال نعماك ليس تحد، وما لجميل عطائك عد، وخير الصلاة على من أتى يرد عن الكون ليلا قد عتى، فكان ارتقاء وكان اعتلاء. أحبك ربي فصلى عليك، عليك أفضل الصلاة وأزكى السلام. سلام عليكم أيها الحفل، إنما إليكم ومنكم جوهر القول ينضم، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نلتقيكم في هذا المساء الجميل في مناسبة الشيخ محمد بن ناصر بن قصيص وإخوانه بمناسبة زواج ابنهم الشاب خالد، والذي ندعو له بالدعاء الماثور، بارك الله لهما وبارك عليهما وجمع بينهما بخير. في البداية يتبعثر الكلام ويتشتت التفكير في، وأقول من أعماق الضماير والصدور خاطر مسرور، نسوق من الترحيب أطيب الكلمات واجزلها. هلا يا مرحبا، ترحيب يبدأ مثل مبدأ النور، على اللي في حضوره زاد فرحتنا وكملها. بالفعل حضوركم وتحملكم على السفر لمشاركتنا هذه المناسبة السعيدة هو أكبر فخر ودليل نجاح لمناسبتنا بإذن الله تعالى. ختاما تقبلوا تحياتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا نبارك لفارس هذه الليلة الشيخ خالد بن محمد بن قصيص، ونقول لكم ما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لهم وبارك عليهم وجمع بينهم في خير. أسأل الله أن يبني بيته ويرزق الذرية الصالحة. منبر من منابر خوالي البصايصة، والبصايصة لو أتكلم عنهم وكرمهم، أقول بصايصة مطلعهم فوق النجوم، والروس دايم من سطرهم عالية، مثل الصقور اللي على الأجواء تحوم رجالهم تضربها الأمثالية. شيخة ومارة والزعامة. والسلوم مسطرين المجد للأجيال. وأما المشاركة أقول فيها: سلام يا أهل الحفل تقدير وجلال، يا أهل الخيول المسرجات الأصايل، خوالي الصعران ماضين الأفعال فعولهم لها شهود ودلائل، تاريخهم حافل بصولات وقتال خطران ليدي يابسين البلايل، أهل الحمية دمهم للوقفاء، أهل الحمية دمهم. البداية يمسي على العموم بالخير. أبارك للشيخ محمد بن مصيص، وأبارك للعريس خالد، الله يوفقها التوفيق المبارك. الليل هالحفلة لها طابع غير، ما كان هلا مهرجان مثالي، ضيفانها قامت توافد من عصير، واللي حضرها طيبين الخصالي. حياكم الله يا الوجيه المسافير على شحم وبهارات الدلالي. حياكم الله يا الوجيه المسافير على الشحم وبهارات الدلالي، في ضيافة اللي ما يهاب المخاسير، محمد الناصر كريم الراس طيب والمواقف جزالي، ابو مصيص له مكانه وتقدير، ومن دون ربع يرتكي له ثقالي، في الراس ند اللي تصد الطوابير، يوم انها بالسيف حرب وقتالي. ومبروك يا خالد ووفقت في الخير، يا طيب الجدين عم وخوالي، ابوك شيخ من شيوخ مشاهير، وخواك اللي من دهات الرجالي، عزوة بني خالد له قوة تأثير، وتاريخ مجد باقي لا يزالي. وارجى السموحة كان في القول تقصيرك امر الله بالدعي في الكمال. والسلام عليكم. لسانك يا ابو وليد واعتلى شانك، وما اجمل مثل هذه الاحتفالات التي يلتقون فيها الاحبه والاصدقاء والمعارف. وشاعرنا القادم قعدان الوهاب فليتفضل مشكورا. من نايد الناس ولا من بني عمه، لا جات من رجل طيب جيب داعيها واحرص عليها زياده واعطاها همه. الدعوه الكريمه اللي جت من اخونا ابو فهد غالي، يقول مفضل بن ولمان الاحمدي الله نشر يا حمود عن معرفه يوم، وهذه 8 سنين يا حمود جيران، يا حمود يطلع لك صديق من القوم يطلع عن الربح المولين عدوان. ابو فهد اقرب من كلمه اخرى وعزيز وغالي، ولا جوه الله يجيب والحضور هذا طال عمرك اللي من كل مكان الا من وفاه مع الرجيل الطيبين ويستاهل. والظاهر ان السماعه ضعيفه والشكوى عدل الله. النادر اللي وفيات خصاله، ابو فهد شيخ مقدر ولهجه، من طيب راسك كل شيخ عناله، سلام يا لي سلام المجد يرقاه، على السلوم الطيبه والشكاله، محمد بصيص بشوش محياه، للضيف والعالي وكل الزماله، شيخ على العلوم الطيبة والجماله، ومبروك يا خالد بحفلك ومسعاه، حفل ينوس كل من هو عناله. وسلامكم يستاهل، الله يوفقه التوفيق المبارك.